كنا جالسين ويوراني واحد الفيديو ديال واحد البنت كانت خارجه في الزنقه. دابا يكون كلشي شاف الفيديو وجمعوا عليها البراهش وبقاو كي قربوا ليها وهزوا ليها الصايه ديالها وحقره باينه. سبحان الله، يلا غدا كنا يا غدا امبارح، ويلي غدا امبارح كنا كنهضروا على هاد ال plan نيت، حيت قلت لها حاجة الصراحة الوحيدة فاش بقيت مبرزطه في المغرب باش كنا ساكنين تما هاد l'expérience. الحمد لله ما عمرها ماشي واحد ما قيسني، ولكن شحال من مرة تاباني واحد، شحال من مرة مورايا كيغوت عليا واحد، شحال من مرة تبرزيط، و surtout دراري صغار. انا ما فهمتوش، حيت دراري صغار كتشوف كتدخل في الدار كتلقى متهارمين وجالسين ظريفين، فهمتي؟ راه غير شي حاجة كتبقى بنادم كيكون خارج في الزنقة مازال ما تاكدتش. كيحسب راسو بحال anonymous، ما عرف شنو واقع. ولكن جاني صعيب بزاف باش نشوف هذا الفيديو ونشوف شحال الناس كاينين واقفين اللي ما دخلوش عاونوها. هذا حاجة كنت كنتسنى انا بزاف، منين كتبقى ليا بحال هكاك كنت كنتسنى شي واحد يجي يعتقني. وانا عاقلة واحد المرة شي واحد كان تابعني، عرفتي شحال؟ شي 15 دقائق انا كنت مشى ما الكلب ديالي هو تابعني، وشافوني شحال من الناس وما عاونوش، هو كيغوت عليا و ديما غادي موراي. فاش كنشوف هذاك الاعتداء اللي تعرضت ليه ديك البنت البارح في طنجه، تبدا نقول واحد اش وصلنا لهذا الشيء. حنا راه ما كانش عندنا التخربيق هذا، من ديما المغاربة كنا واحد الشعب ديال الامان، كنحترموا بعضياتنا. ولكن كتبقى تطرح واحد التساؤلات، كتقول دابا واش هذوك الناس اللي داروا داك الفعل هما المسؤولين؟ واش التربية بحد ذاتها في الاول هي مسؤوله، ولا ما عندناش قوانين زجريه لهذا الشيء هذا؟ وانا كنركز على هذه الثانية والثالثه، لان كاع المجتمعات يقدر يكون واحد مجرم، هذاك يقدر يكون كاع فيه في l'ADN ديالو، ولكن باش تكون ما كتربيش وكان عندنا واحد القضية اننا كندعموا الفكر ديال التسلط والاهانة على اننا ندعموا الفكر ديال ان كل واحد يدخل سوق راسو ويعيش في امان. الا جينا للتربيه، الوالدين هما المسؤولين، هما الاولين. ما تقولش لي انا جيب بلاصو وخرج الزنقة وتقول لي الزنقة غتربي. الزنقة ما كتربيش، الزنقة في اغلب الحالات كتخرج على عباد الله. déjà خصك واحد التربية قاعديه تكون عندك انت اساسية ديرها فيه عاد تصيفطوا للزنقه. ثاني حاجه، القوانين ديالنا ماشي صارمة في هذا الشيء هذا. راه غير هذه واحد السنوات اللي عقلتو كان واحد السيد كلا في رمضان طاح ليه السكر، سيد diabétique طاح ليه السكر، شدو دقدقوه حيت طاح ليه السكر. التخربيق هذا، شكون انت باش تحكم وباش دير قانون تطبقه وتسب واحد ولا تقتلو ولا تحيد ليه ما عرفت حوايج ولا شكون انت؟ حنا راه في واحد الدولة ديال المؤسسات، حنا ماشي في المغول ديال شحال هادي. وكنطالب ان الناس اللي مسؤولين على القوانين في المغرب يكونوا شوية صارمين. راه ما تقولش لي هذاك الدري راه قاصر وخصنا نعتنيو بالسيكولوجيه ديالو، لا، هادشي راه التخربيق، هادشي راه وهموا لينا وباعوا لينا في واحد ال cadeau، في واحد ال papier cadeau زوين فيه حقوق الانسان. 13 14 15 عام، الله يستر، يقدر يدير لك واحد الفضيحة في شي مدينة اللي قتل لك ما عرفت شحال من واحد، وفي الاخر غنقولوا لا راه باقي طفل ما كانش عارف. وشنو ذنب دوك الناس اللي غاديين في الزنقة في امان وكيوقع لهم الله يستر شي مشكل؟ واللي ولد شي ولاد يربيهم ما يطلقهمش في الزنقة بحال هكا. ولكن vraiment حنايا كنتحملوا المسؤوليه، لان حنا ولا عندنا التطبيع مع الاهانة والتحرش. اي واحد كتوقع عليه كتقول وتتوقع، لا راه ما بقاش كتوقع. اي واحد وقعت ليه شي حاجة خص توقفوا عند حدو، واي بنت تعرضات واي مراة تعرضت للتحرش كيف ما كان النوع ديالو خص تمشيو déclarer بهذاك ديك الساعه. كل وحده ديكلارات ووقفت بنادم من حدو، je pense ان بنادم غادي يبدا يفهم بلي راه كاين واحد العقوبات ما فيهم ما يتشاف في هذا الشيء هذا. تهلا.